بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. بجد الترحيب بيكم على قناة أبرار التعليمية مواد تجارية. معاكم محاسبة هبة فتحي. هنتكلم موضوع مهم قوي، وهو موضوع الجدارات للصف الأول الثانوي التجاري، مبادئ المحاسبة. ويلا بينا على طول هنشوف الدرس بيتكلم عن ايه. هنبتدي بسم الله. طبعا الشعبة بتاعتي أو المهنة مهنة كاتب حسابات جدارات، ده ترم تاني. هنتعرض أول حاجة للدرس، وبعد كده هنحل التدريبات المتعلقة بيه. أول حاجة هنتكلم عليها في مبادئ المحاسبة، وده الدرس الأول بيحدد طبيعة المحاسبة وأهدافها وفروعها وطرائقها. طبعا ده المخرج التعلم رقم 1. أول حاجة هنتكلم عليه مفهوم المحاسبة. المحاسبة تعرف على أنها علم اجتماعي يشمل مجموعة من الفروض والمبادئ، الأسس والقواعد المستخدمة في تحليل العمليات المالية للأحداث الاقتصادية عند حدوثها وتسجيلها في الدفاتر المحاسبية من واقع المستندات. يبقى ده المحاسبة هو علم. تمام. العلم ده فيه مجموعة من الفروض والمبادئ اللي أنا لازم أمشي عليها، والأسس اللي أنا بتبعها علشان أأيد في الدفاتر اليومية من واقع المستندات، زي الفواتير وزي كشف حساب البنك وزي فاتورة شراء وفاتورة بيع. كل الكلام ده بأيده عشان أوصل لشكل محدد، أو أوصل المعلومات المحاسبية في شكل قوائم مالية وتقارير محاسبية إلى مستخدمي المعلومات المحاسبية. طبعا أنا هنا ظللت الحاجات اللي أنا عايزاها بس. في بقية الدرس إن شاء الله هتلاقي الحاجات اللي هي مطلوبة من حضرتك مظللة باللون الأحمر أو أي لون تاني، علشان دي مهمة وحضرتك تذاكرها وتركز عليها عشان نحل التدريبات وتحصل على معلومة كافية. عندي هنا طبعا المدخلات، مجموعة من البيانات المحاسبية. طبعا بأيدها من واقع المستندات، هو الشكل اللي قدامك ده المدخلات والتشغيل والمخرجات. طبعا أنا بجيب أو في أي شركة بتكون عندها مستندات مؤيدة لعمليات مالية، ببتدي أجري عليها بعض عمليات التحليل والتسجيل. ببتدي أحللها، أشوف أيدها في أنهي دفتر، وبسجلها في الدفتر المناسب ليها، وببوابها يعني بجيب نواتج ليها وبلخص، لان انا مش عايزه كل المعلومات المحاسبيه قد تكون مش مهمه في الوقت الحالي، فمش هينفع ان انا اشغل الدفاتر بيها. وطبعا في النهائي بتطلع لي معلومات محاسبيه في صوره قوائم ماليه وتقارير اخرى. طبعا انا هنا استنتجت ان انا حللت المعلومات الماليه الاقتصاديه، يعني بيع وشراء وتحصيل وسداد وكل الكلام ده، وسجلت العمليات ده بعد تحليلها من المستندات، وعملت تبويب وتلخيص علشان اوصل للمستفيدين من المعلومات المحاسبية. يبقى أنا بوصل المعلومات المحاسبية إلى مستخدميها، اللي هم مين؟ اللي هم إدارة المنشأة، ممكن تجي لك أكمل إدارة المنشأة، العاملون بالمنشأة، الملاك، المستثمرين، الموردين، العملاء، الجهات الحكومية، مصلحة الضرائب. طبعا هتحفظك 3-4 منهم لمساعدتهم في التخطيط والرقابة واتخاذ القرار المناسب. نيجي بعد كده نتكلم عن نقطة أهداف المحاسبة. بتحقق المحاسبة أهداف من خلال الاحتفاظ بسجلات، منها تحديد وتحليل العمليات المالية المرتبطة بنشاط المنشأة من واقع المستندات. يبقى أي شغل داخل المنشأة، بيع أو شراء، أنا بحدد وبحلله تمام علشان أأيده في الدفاتر المختصة بيه، عشان أوصل لتقارير أو قوائم مالية مناسبة. هنيجي النقطة التانية، قياس نتائج أعمال المنشأة من ربح أو خسارة خلال فترة زمنية معينة. وطبعا الفترة دي عادة هي بتكون سنة، وبعد من خلالها قوائم الدخل والحسابات الختامية وحساب المتاجرة وأرباح وخسائر. رقم 3، بيان المركز المالي للمنشأة في تاريخ محدد، طبعا من خلال إعداد قائمة المركز المالي أو الميزانية. كمان بعد قائمة بالتدفقات النقدية الداخلة والخارجة، الفلوس اللي جايالي والفلوس اللي عليا والفرق بينهم، واطلع منه ايه مجمل الربح، وبسدد المصروفات اديني صافي الربح. بعد كده تحليل وتفسير المعلومات المحاسبية المرتبطة بنشاط المنشأة وتوصيلها للفئات المستفيدة علشان أساعدهم في اتخاذ القرارات. يبقى الناس ده مستنية المعلومات بتاعها عشان تتخذ قرار، سواء كان في المنشأة بزيادة التمويل، بتخفيض التمويل، بزيادة رأس المال، بتخفيض رأس المال، بدخول شريك، بخروج شريك، بالتصفية، بأي كلام. فكل القرارات دي محتاجة لمعلومات محاسبية المحاسب أو رئيس الشركة يعتمد عليها. النقطة اللي بعد كده فروع المحاسبة. عندي محاسبة مالية بتهتم بتسجيل العمليات المالية من المستندات، محاسبة التكاليف طبعا ده نشاط صناعي ويهتم بتحديد عناصر التكاليف وقياس تكلفة الوحدة. محاسبة ضريبية يهتم بقياس الدخل الخاضع للضريبة. الضريبة طبعا ده من
قائمة الدخل. المحاسبة الإدارية بيعتمد على تحليل البيانات والمعلومات التي تتعلق بالمستقبل. أنا عايزة أعرف المنشأة بتاعتي هتكون فين كمان 5 6 سنين، فأنا بعتمد على المحاسبة الإدارية. طبعا المحاسبة الحكومية بيطبق في المؤسسات الحكومية. طبعا أي مؤسسة هادفة للربح زي الشركات الخاصة دي مش بطبق فيها المحاسبة الحكومية، بطبق فيها المحاسبة المالية. نيجي رقم 6، المحاسبة القومية، ويهتم بإعداد الحسابات القومية على مستوى الاقتصاد الكلي الدولة كلها، محاسبة في الدولة كلها. وطبعا بستخدم فيها أساليب إحصائي ورياضي، وبوصل المعلومات المحاسبية اللي بتعكس مستوى الأداء الاقتصادي لوحدات المجتمع الدولة كلها. آخر حاجة مراجعة وتدقيق الحسابات بالتحقق طبعا من دقة البيانات والمعلومات المحاسبية. ده كان درس تعريفي كده بسيط بالمحاسبة، علشان على أساسه هنشرح المستوى الثالث من مبادئ المحاسبة لطلبة الصف الأول التجاري جدارات ترم تاني. طبعا ما ننساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس فضلا وليس أمرا، علشان إن شاء الله نستعين بالله ونكمل بقية المنهج. أتمنى الفيديو ما يكونش تقيل على حضراتكم، وهنستعين بالله ونكمل بقية المنهج بإذن الله. أشوفكم على خير في شرح فيديو جديد من فيديوهات قناة أبرار التعليمية. كان معكم محاسبة هبة فتحي من مدرسة زهرة التجارية في المنيا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.